مش مهم. المهم انا عيني الجزمه دي مضايقاني وما بعرفش اطلعها لوحدي. انت قاعده مكتفه نفسك كده يا بنتي بالراحه، تخلعي رجلي. استني ايه ده؟ انت بتلبسيها ازاي؟ او ثانيه واحده ثانيه، انا مش فاتحه السوسته. ايه ده؟ هو في سوسة اساسا؟ ايوه عشان كده كل يوم ما بعرفش افتحها. ايش تقولي؟ سايباني يا شيخ؟ تصوري انا برضه اقول ايه الشراب ده؟ ده بلبسه لغايه هنا في الشتاء. ده في صدرك يا سنسون يا عارفه كان بيلبس البنطلون اطلع. فاكره روزي عباظه كانت اوحش حاجه في ايه؟ التليفون. التليفون ده بصي شرب في ليه؟ ايه وريحته مقرفه. لا ابعدي. طب هناكل ايه يا جماعه؟ انا بجد مش ريحتي الشراب؟ لا بجد ريحته منتنه. لا ما تقوليش كده، ده حلو فار ميت قاعد جنبي. فيكي شتي بقى فتحتيني. انا مش قادره افتحي. شيلي لازم. انت بتقلعي البوت عادي لوحدك؟ مش هشيلك الشراب. انت مقرفه. جعانه بقى. وانا بتاع ده طعمه وحش قوي. اعمل لك مكرونه بالتونه؟ بعملها حلوه قوي. فاكراها التونه دي؟ كل يوم باكلها. ايه رايك؟ اعملي حاجه ثانيه. سهله وسريعه. مش قادره. اعمل مكرونه عصر. انا كده مش قادره اطبخ. اطلبي دليفري. لا مش قادره استنى، هيجي متاخر هياخد وقت. ان شاء الله عندنا مكاننا. ممكن ننزل ناكل عند ماما، اكيد عندها اكل. نايمين؟ ايوه نايمين، مش هيحسوا بينا. ننزل يلا يلا، انا جعانه ان شاء الله. انتوا عندكم كلب ولا ده كلاب ضاله؟ ده كلب الجيران. ده كلب الجيران هو كل يوم بيهو. كل يوم بيهو، كل يوم بيصحي. يلا جعانه بقى. ما اعرفش انام منه. السيارة دي وحشه قوي. ايه ده؟ مالها يا سيارة؟ مضره بالصحه. فيلي فيلي وحت. من علمك انا ما بحبهاش، انا بحب ماسكتها، بحب اعمل كده واطفيها كده. انا بحب السقايف جعانه. يلا طب ايه ننزل؟ هنروح تحت. هننزل تحت. طب البسي في رجلك بقى. البس في رجلي ايه؟ الجزمه. بتنزلي كده؟ ايه؟ لا يا ماما. انا كمان. ايه ده ازاي؟ يعني ايه انا متكتفه انا كمان كده؟ ده ايه الامه اللي مش بتقوم دي؟ مش قادره. شكرا. الله يلا. احساس مريح جدا. قومي يلا. انت زنانه قوي. هرجع. قومي قومي. انا قادره اقوم نفسي. على فكره الحركه الكتير مش كويسه على فكره. ممكن ازقك كده زقي. قومي بقى قومي. مش قادره اقوم نفسي. ايه مش قادره؟ وحياه ربنا ما تقومي انت، ده انت تلمي قوي. هي قوميني بقى. انا هروح لوحدي كده. يلا في ايه؟ الدنيا برد قوي. انا هموت. انا عارفه اسند. هو نصيفنا ليه النهارده؟ يلا بقى عشان زهقت. احنا ليه مش جبنا هدومنا معانا؟ انا مش شايفه. خبط. يلا استني. مش شايفه المفتاح. المفتاح يا بنتي مش شايفه. ايه ده؟ مش دي ما بتشتغلش بتوعة المرضى دول بتاخدي مين؟